تخيل إنك تدخل مكان المفروض إنه هادي تماماً، رسمي زي أي مكتب حكومي، مليان روتين يومي ممل، جدران بيضة، أرضية بلاط باردة، وريحة مطهر قوية بتغطي على كل حاجة تانية. مش هتلاقي ضجيج، مش هتلاقي حركة زيادة، بس لما تخرج منه هتحس إن في حاجة ناقصة جواك. مش فاهم إيه بالظبط، بس متأكد إنها مش هترجع أبداً. زي لو جزء صغير من روحك اتسرق وخلاص راحت مع الريح. في حلوان، المدينة اللي مليانة حياة عادية، عربيات بتجري في الشوارع الرئيسية، ناس بتتسوق في الأسواق، أطفال بيلعبوا في الحدائق، في مبنى قديم رمادي اللون، ناس كتير بتعدي من جنبه كل يوم من غير ما تلاحظ حاجة. ده مبنى عادي من بره زي أي مصلحة حكومية، بس ورا الحيطان السميكة دي اللي مبنية من أسمنت بارد وحديد صدق في عالم تاني خالص. مشرحة حلوان، مكان المفروض يكون آخر محطة في رحلة الحياة، مش بداية لقصة جديدة. هنا الجثث بتيجي عشان تستريح أخيراً، والأوراق بتقع والأبواب بتقفل وخلاص. بس في قصص بتقول إن النهاية هناك مش دايماً بتيجي في وقتها، أحياناً بتيجي مبكر، زي لو الموت نفسه بيخطط للأمور قبل ما تحصل. القصة دي بدت عادي جداً، زي أي شغل حكومي روتيني، مواعيد ثابتة، دفاتر كبيرة مليانة أسماء وتواريخ، توقيعات بالحبر الأزرق، وأصوات التلاجات اللي بتهمهم طول الوقت عشان تحافظ على البرودة. الناس اللي بتشتغل هناك زي أي موظفين، بيجوا الصبح يخلصوا شغلهم ويرجعوا بيوتهم. مفيش دراما، مفيش أسرار، بس في فترة معينة من سنين قليلة حاجات صغيرة بدأت تحصل، حاجات ينفع تتفسر لو كانت مرة واحدة أو اتنين، زي خطأ بشري أو خيال جامح. بس لما الحاجات دي ما وقفتش، الناس بدأت تسأل، ده مصادفة ولا في حاجة تانية؟ دخلنا في التفاصيل. كان في عامل نظافة اسمه أحمد، راجل عادي من حلوان، عنده أسرة صغيرة بيحاول يعيش يومه. اتنقل لشغل ليلي في المشرحة. قالوا له المكان هادي، مفيش ضغط، شغل روتين بس، هتكنس الأرض، هتغسل الجدران، وهتخرج الصبح. أول ليلة عدت عادي زي ما متوقع، التلاجات بتهمهم، الأنوار الفلوريسنت بتومت شوية، والساعة بتمشي بطيء. تاني ليلة وهو قاعد في غرفة الراحة الصغيرة، سمع صوت درج بيتفتح، صوت معدني خفيف زي لو حد بيجر درج تلاجة ببطء. افتكرها قطة دخلت بالغلط أو ريح من الشباك، بس المشرحة دي مفيش قطط فيها، والشبابيك مقفولة محكم. قرب من المكان والصوت وقف فجأة، رجع مكانه وهو بيحاول يقنع نفسه إن ده وهم. بعد شوية الصوت رجع تاني، بس أقرب هالمرة وأهدى، كأنه حد مش عايز يتشاف، زي لو شبح بيحاول يختبي. رفع صوته شوية وقال بصوت واطي، في حد هنا؟ مفيش رد، بس الإحساس ده مرحش، زي لو عيون بتراقبه من الضلمة. في الليلة التالتة الأمور بدأت تتعقد. الكهرباء قطعت فجأة، وده مش جديد في حلوان اللي الكهرباء فيها بتقطع كل شوية، بس الجديد إن البرودة زادت بشكل غريب، زي لو التلاجات اتفتحت كلها مرة واحدة. نفسه بقى يطلع أبيض زي في الشتاء البارد، رغم إن الجو بره كان حار. حس إن في حد واقف وراه مباشرة، شعر رقبته وقف، لف بسرعة والفانوس في إيده بيومض. مفيش حد، بس عند باب التلاجة المعدنية الكبيرة انعكاسه كان بيتحرك متأخر نص ثانية، زي لو الزجاج بيقلد حركته مش بيعكسها بالظبط. رفع إيده والانعكاس رفعها بعد شوية، ابتسم والانعكاس ابتسم متأخر. ده مش وهم، دي حقيقة. من الليلة دي الحاجات الغريبة بدأت تكتر، أدراج بتتفتح لوحدها في نص الليل، أرقام في السجلات بتتغير من تلقاء نفسها، وأسماء في الدفاتر القديمة محدش فاكر كتبها، أسماء ناس عاديين، بس لما تبحث عنهم هتلاقيهم لسه عايشين في حلوان. في مرة وأحمد بيقلب في السجلات عشان يملي وقته، وقف عند اسم واحد، محمد علي، تاريخ الوفاة
15 يوليو 2025. اسم عادي، بس صاحبه لسه عايش، جاره في الشارع نفسه. ضحك أحمد، قال أكيد غلطة إملائية أو خطأ في التسجيل، بس الاسم فضل موجود، مش بيتشال مهما يمسحه، مش بيتغير. بعد أسبوع كامل من الليالي دي، أحمد اختفى فجأة. الكاميرات الأمنية كانت شغالة زي ما المفروض. آخر تسجيل ليه واقف قدام درج تلاجة مفتوح، بيتكلم مع حد مش باين في الكادر، زي لو بيرد على سؤال. وبعدين الدرج اتقفل لوحده والكادر فاضي تماما، مفيش أثر، مفيش صرخة. قالوا ضغط نفسي، خوف زائد من الظلام. الملف اتقفل والشرطة قالت إنه هرب أو راح مكان تاني. بس اللي اشتغلوا بعده كلهم طلبوا نقلهم بعد أيام قليلة من غير ما يسألوا ليه، زي لو عارفين السر مسبقا. بعد فترة قصيرة عينوا دكتور شاب اسمه دكتور كريم، خريج طب جديد مليان حماس وشكوك. كان شايف إن كل القصص دي مبالغة، زي حكايات شعبية بتكبر مع الوقت، الناس بتحب تضيف تفاصيل عشان الدراما. قرر يشوف بنفسه، يقضي ليالي في المشرحة عشان يثبت إن مفيش حاجة. أول حاجة لاحظها إن الدفاتر أقدم من اللازم، صفحات صفرة من الزمن، نفس الخط اليدوي المنتظم، سنين طويلة بدون تغيير. قلب في الصفحات، اسم بعد اسم، تاريخ وفاة بعد تاريخ، بس التواريخ دي كانت قبل الحادثة بأيام أو أسابيع، زي لو الدفتر مش بيسجل اللي ماتوا لكن اللي جاي دورهم يموتوا. اسم واحد، فاطمة أحمد، وفاة بسبب حادث سيارة 20 أغسطس. بس لما بحث لقى أن فاطمة لسه عايشة وفعلا ماتت في حادث بعد أيام. بدأ يحس أن الدفاتر دي مش مجرد سجلات، لكن زي كتاب قدر بيكتب النهاية قبل ما تحصل. في ليلة متأخرة وهو بيقفل درج تلاجة بعد تشريح روتيني، سمع تنفس خفيف، مش من وراه ولا من الغرفة التانية، من جوه الدرج نفسه. قلب الدكتور دق بسرعة، فتح الدرج تاني ببطء، مفيش جثة داخل، الدرج فاضي تماما، بس فيه بصمة إيد على الجدران الداخلية، دافية زي لو حد لمسها دلوقتي. وبعدين سمع صوت واضح هادي جدا زي همس، دورك لسه بس قرب. الدكتور مرجعش تاني للمشرحة، قدم استقالته اليوم التالي من غير سبب رسمي، وقال لأصحابه إنه هيسيب الطب كله ويروح يشتغل حاجة تانية بعيد عن الموت. بعدها بشهر واحد، راجل من حلوان اسمه عبد الرحمن مات فجأة، أزمة قلبية مفاجأة رغم إنه كان صحيح. اسمه كان مكتوب في آخر صفحة في السجل بخط متلخبط، كأنه اتكتب بسرعة في الضلمة. وده مش الوحيد، في قصص تانية زي ممرضة اشتغلت هناك أسبوع بس، قالت إنها شافت ظلال بتتحرك في الممرات، ظلال مش لناس حية. أو حارس أمن قعد يوم واحد وسمع أسماء بتتنادى في التلاجات، أسماء ناس هو يعرفهم من المدينة لسه عايشين. ومن وقتها أي حد يقعد لوحده في المكان ده يحس بنفس الإحساس الغريب، إن المشرحة مش بس بتستقبل الموتى، لكن بتستقبلهم قبل وقتهم، زي لو الموت بيرسل دعوات مسبقة ويحضر الضيوف قبل ما ييجوا. والسؤال اللي محدش بيجاوب عليه، لو في مكان زي ده بيعرف النهاية قبل ما تحصل، هل تقدر تغيرها؟ هل لو شخت اسمك في الدفتر هتقدر تمسحه أو تهرب؟ ولا الاسم اتكتب خلاص والقدر مش بيتغير؟ ولو لسه فاكر إن الحكاية خلصت هنا، أحب أقولك إن في قصص تانية لسه مستخبية في الضلمة دي، قصص محدش حكاها ومحدش حب يسمعها، عن ناس دخلوا المشرحة أحياء وخرجوا مش زي ما كانوا. أنا الراوي إكس، وده كان فصل جديد من حكايات ما بتحبش النور. لو حابب تكمل الرحلة معايا وتسمع القصص قبل ما تتحكي، اشترك في القناة وفعل الجرس عشان كل قصة توصلك قبل ما توصل لحد تاني.